السلام عليكم خوتي خواتاتي، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. نهار جديد وفيديو جديد. اليوم 27 من رمضان، نتمنى تكونوا بخير. اليوم غنحضر معكم فطورنا المتواضع. دابا خوتي انا خواتاتي كنوجد في الحريره ودرت هذاك شوية تاع اللحم، ما بقيتش كندير الطاجين، كندير الكوكوط، ولكن ما كنديرش الخضرة. ما نصحب راسي كنصور من الاول الساعة مشاو ليا الفيديوهات. ثم راني كنصب في الحريره، درت الحمص والربيع والمعدنوس وداكشي الكرافس، درت المطيشه، ثم درت اللحم ودرت البصله، درت شوية تاع الربيع. دابا كندير في العطريه. ونتمنى خوتي تكونوا على خير وبخير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي صحة جيدة ان شاء الله. واذا كان كيعجبكم المحتوى وكتعجبكم القناة وهادشي اللي كنقدم، اشتركوا في القناة وخليو شي تعليق زوين. وكنشكركم بزاف، كنشكر كاع الناس اللي كيدخلوا عندي. قبلوا اخوتي على داكشي اللي كنصور به، داكشي على قد الحال، ما كنبقاوش زعما داكشي اللي كاين كنصوروا به، ما كاينش. نتمنى يعجبكم الفيديوهات. هنا بعد ما نصوتهم تنعجن الخبز. قلت لكم مشاو ليا فيديوهات كنت مصوره، مشاو ليا، كنصحاب راسي كنصور ولكن عجنت الخبز. انا ما كنكثرش الخبز حيت الخبز ما كيتكالش بزاف، كندير 3 على كثرت 3 كاع. غادي نخليها تخمر وندوز. تشهيت الفول، بغيت نشرمل شوية تاع الفول. الفول بعد ما غسلته ونقيته وغسلته، حيت ليه فلحته من القدام باش يطيب وباش يدخلوا الطياب، حيت ليه دوك الرويسات الكحلين. ثم درت مطيشه محكوكه، درت شوية تاع الثومه وربيع تما مطحونين، شوية تاع التحميره، شوية تاع البزار. واش نتوما كيعجبكم هاد الفول مشرمل؟ انا كيعجبني بزاف. شوية الملحة، وكندير كاع العطريه، وكندير الكمون، ما كنديرش الهريسه. كاين اللي كيدير الحار، انا ما كنديرش الحار. شوية سكينجبير، راكم شفتوا العطريه ما كنكثرهاش في الماكلة كاملة، ما كنكثرش العطريه، ما كنقدرش عليها حيت عندي المعدة وعندي القولون. ونتمنى يعجبكم الفيديوهات. مازال الكمون كنكثروا بحال مثلا في هاد الفول مشرمل، في شي حوايج اخرين، في الزعلوك، شوية ديال الخرقوم، وغادي ندير شوية ديال الزيت البلدية، شي حساب 2 عواشق ولا 3 بحال هكاك، حساب اللي طيب فيه وصافي، ما كنكثرش بزاف. وغادي نخلط هذاك الشيء. ما درتش البصله، البصله ما درتهاش انا، ما كندير، مرة كنديرها مرة ما كنديرهاش، ماشي. ما خلط هذاك الشيء، غادي نخليه يتقلى شوية وندير معاه جوج شي كاس ديال الماء ولا كاس ونص، ونسد عليه نخليه يطيب على عافية مهيله، ما غاديش نجهد عليه العافية. وهنايا خوتي درت بغيت نوجد معكم واحد هذوك معمرين بحال الكيش بحال هذا، ولكن راه قلت لكم مشاو ليا الفيديوهات. درت 2 فلفلات ودرت خيز وغنطحنهم في ال hachoir بعد ما غسلتهم ونقيتهم وغسلتهم وكلشي. غادي نطحنهم في ال hachoir وندير معاهم شوية تاع العطريه، شوية تاع الربيع، نشحرهم مزيان فوق البوطه حتى يطيب هذاك الخيزو. الفلفله راه كطيبها خيزو شوية باش ما يبقاش. راني كنت درت ال live، راه فيه الطريقة كيفاش تصاوبت هذاك ال roulé، حيت هنا مشى ليا الفيديو، ما لقيتش، ما صورتش لكم كيفاش درت ليه. بعد ما طحنتهم غادي ندير معاهم العطريه، العطريه كاملة، المهم العطريه كلها، ولكن ما كنكثرش باش ما تجيش الحروره ديال العطريه. وقبلوا خوتي على داكشي راه على قد الحال، وداكشي اللي عرفنا الله راه كنديروه وكنشاركوه معاكم، ما كاين زعما لا زواق لا نفاق لا داكشي تلقائي، لا من ناحية التصوير لا من ناحية الماعن لا من ناحية الهضرة، راه داكشي على قد الحال. نتمنى يعجبكم البساطة اللي كنقدم معاكم، وتدخلوا عندي خوتي تشتركوا في القناة وتخليوا ليا شي تعليق وشي like. هنا بعد ما درت شوية تاع الربيع، هذاك الربيع كنطحنو مع الثومه، راني فايت مشاركة معاكم، كنخليه في الثلاجة، كنبقى نطيب به الطاجين، نطيب به اي حاجة بحال هكا. درت شوية تاع الملحة وشوية سكينجبير، وغادي نخلطهم ونخليه يتشحر فوق البوطه على عافية مهيله. وهنا هاد البطاطا بغيت نديرها مع داك اللحم. نديرها في الفران. سلقتها نص سلقه، قرطتهم سلقتها نص سلقه، طلعت فيها الغليه وطفيت عليها. درت معها شوية تاع الثومه والربيع هذوك اللي مطحونين، درت شوية تاع العطريه، ماشي العطريه كلها، درتها شوية تاع الخرقوم والتحميره وشوية تاع الملحة وشوية تاع الزيت، خلطتهم مزيان راك شفتوا، وغنديرهم في هذيك المقله. راه حتى اللاطه ما عنديش ديال الفران، كنديرها في هذيك المقله، كنت كنخبز فيها ولكن رديتها للفران. هاد البطاطا كتجي صحية، كتعجبني انا، كتجي صحية وكتجي مقرمله، ما فيها لا زيت لا حتى شي حاجة. بالنسبة للناس اللي كيبغيو ماكله صحية وكيبغيو يحاولوا على صحتهم، راه هذه احسن حاجة. ديري عليها شوية ديال زيت العود، بغيتي الزيت البلدية بغيتي الزيت الرومية، انا حيت ما كنديرش الزيت الرومية البلدية. وهنا هاد الدجاجة اخوتي كنت بغيتها ما باغاش نديرها اليوم الفطور، ولكن قلت غادي بغيت ندير فيها العطريه ونخليها تشرمل حتى الغدا ان شاء الله، الا صبحنا من الدنيا باش نلقاها مشرمله. ايوا يا خوتي درت فيها العطريه، درتها طحنت عفوا، درتها هنا في الهاشوار طحنت. من بعد ما طحنت غادي نخويها، راني طحنت الاول وعاود الثاني. علاش قلت لكم راه مشاو ليا الفيديوهات. غادي ندير عليها العطريه، كنديرها في الثلاجة لتحت وكنخليها، كنصيبها كنلقاها ولات شاربه ديك العطريه. درت معاها شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير، القرقوم، درت معاها من هذاك الربيع والثوم اللي مطحونين، وغادي نخلطها مزيان ونغطيها ونخليها. غير كنت شاقيه قلت راه نصاوبها معايا ونحيدها عليا غدا نصيبها، حيت هذاك الدجاج اللي ترقد في العطريه ولا داكشي كيجي زوين. هنا راني درت العطريه كلها، غادي نخلطها مزيان تتشرمل هذيك الكفتة. كاين اللي كيدير معاها الشحمه وداكشي، انا ما كنديرش ليدام وداكشي ديال الشحمه، كنفضل نديرها بحال هاد الكفتة ديال الدجاج بلا داكشي ديال ليدام. حتى بحال هكا كتجي زوينة. حتى اللي بغى يدير الشحمه راه اختياري، اللي كان كياكلها وبغى يديرها راه مزيانه، كتجي مزيانه. انا كنفضل هادي خوتي ماشي الدجاج الرومي، هادي ديك الدجاجة الغليظة، ديك الكبير، ديك الغليظة اللي ما كطيبش بالزربه هاديك. هنا خوتي بعد ما طاب هذاك الفول راه هو هذا جا زوين. وهنا داك ال roulé اللي قلت لكم اللي درت فيه سميتو، راه الطريقة غادي نحط لكم فيديو بوحدو حيت ما كان.